إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، صفيه وخليله، وأمينه على وحيه، ومبلغ الناس شرعه. ما ترك خيرًا إلا دل الأمة عليه، ولا شرًا إلا حذرها منه، فصلوات الله وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولاً سديداً يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزاً عظيماً. ثم أما بعد، أيها المؤمنون، اتقوا الله تعالى وراقبوه سبحانه مراقبة من يعلم أن ربه يسمعه ويراه. وتقوى الله جل وعلا عمل بطاعة الله على نور من الله رجاء ثواب الله، وترك لمعصية الله على نور من الله خيفة عذاب الله. أيها المؤمنون، لقد أمر الله تعالى في كتابه بالصلاح والإصلاح، وأثنى على المصلحين. وجماع الصلاح توحيد الله جل وعلا، وإخلاص الدين له، وطاعة رسوله صلى الله عليه وسلم، واتباع أمره وترسم خطاه. وهناك آيات كثيرة في كتاب الله عز وجل، حيث قال الله جل وعلا: والله لا يحب الفساد. وقد حذر جل وعلا من الإفساد في الأرض بعد إصلاحها، فقال جل وعلا: ولا تعثوا في الأرض مفسدين. ودعا جل وعلا عباده إلى الاتعاظ والاعتبار بأحوال الأمم السالفة، وما أحله الله بهم من عواقب وخيمة ونهايات أليمة. يقول جل وعلا: فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. ونهى جل وعلا عن اتباع كل مفسد وطاعته، فقال جل وعلا: ولا تطيعوا أمر المسرفين الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون. وأخبر جل وعلا أن فساد العباد فساد للأرض، فقال جل وعلا: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. وذكر سبحانه وتعالى من أحوال الأمم السابقة دعوة للعباد لأن يتعظوا ويعتبروا في آيات كثيرة متضافرة في الكتاب والسنة، وأحاديث متضافرة في الكتاب والسنة. يقول جل وعلا عن قوم فرعون: فأكثروا فيها الفساد، أي في الأرض، فصب عليهم ربك سوط عذاب، إن ربك لبالمرصاد، أي لجميع المفسدين في أي زمان ومكان وفي أي وقت كان. أيها المؤمنون عباد الله، الإفساد ضروب كثيرة وأنواع متعددة، أخطرها وأشنعها الإشراك بالله، واتخاذ الأنداد مع الله، ونشر البدع والأهواء. يقول الله جل وعلا: ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها، أي بعد أن أصلحها الله جل وعلا ببعثة النبيين ودعاة إلى توحيد الله، وهداة لعباد الله، ومرشدين إلى طاعته واتباع أمره. ومن الإفساد في الأرض السحر والعياذ بالله بأنواعه وصوره المتعددة. يقول جل وعلا: فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. ومن الإفساد في الأرض قطع الطريق وإخافة السبيل
وإرهاب الآمنين. يقول جل وعلا: إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض. ومن الإفساد في الأرض تعاطي الفواحش والرذائل من زنا ولواط. يقول جل وعلا في دعاء لوط عليه السلام: قال رب انصرني على القوم المفسدين. ومن الإفساد في الأرض السرقة وانتهاب الأموال بأي صورة كانت وعلى أي هيئة حصل ذلك. يقول جل وعلا عن إخوة يوسف عليه السلام: قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين. ومن الإفساد أيضا ترويج الخمور والمخدرات، وما أعظم ضررها على الناس إفسادا وإضرارا. ولهذا ذكر الله جل وعلا عن خمر الجنة حيث قال جل وعلا: يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تأثيم. فنزه خمر الجنة عما في خمر الدنيا من أنواع الفساد وصنوف المضار. من الإفساد أيضا أيها المؤمنون في الأرض كل ما كان وسيلة مؤدية إلى ما سبق من شرك أو بدعة أو فاحشة أو سرقة أو غير ذلك، فللوسائل أحكام المقاصد. أيها المؤمنون، ورب العباد جل وعلا بصير بالعباد مطلع على السرائر لا تخفى عليه خافية، يعلم أهل الصلاح من أهل الفساد ويعلم المصلحين من المفسدين ويجازي كلا منهم بما قدم. يقول جل وعلا: والله يعلم المفسد من المصلح. ويقول جل وعلا: يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. أصلح الله أحوالنا جميعا وهدانا إليه صراطا مستقيما. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه وتوبوا إليه إنه هو الغفور التواب الرحيم. الحمد لله حمد الشاكرين، وأثني عليه ثناء الذاكرين، لا أحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. أحمده سبحانه وتعالى وأثني عليه الخير كله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها المؤمنون عباد الله، اتقوا الله تعالى واعلموا رعاكم الله أن الإصلاح في الأرض بدعوة الناس إلى طاعة الله واتباع رسوله صلى الله عليه وسلم يعد صمام أمان للأمة من الآفات والبليات والكوارث والأسقام، ويترتب عليه من الخيرات والبركات ما لا يعلمه إلا الله جل وعلا. يقول الله سبحانه وتعالى: فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. نعم أيها المؤمنون، إن وجود المصلحين في الأمة صمام أمان لها من الهلاك، ولهذا دعا الله عباده إلى العناية بشعيرة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. يقول جل وعلا: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا يزال الناس بخير ما دام فيهم من يصلح ويحذر من الفساد والإفساد، وإذا تخلى الناس عن هذه الشعيرة فإن الخطر عظيم والعقوبة جسيمة. روى الإمام أحمد في مسنده أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الناس إذا رأوا المنكر فلم ينكروه أوشك الله أن يعمهم بعقابه، أي عقابا يشمل الصالح والفاسد. عباد الله، تواصوا بينكم بالحق برفق ولين وصبر على كل من تجاوز في حق من حقوق الله، وهذا ما أدركنا عليه مشايخنا رحمهم الله. واحذروا رعاكم الله أن تتنقصوا أو أن تزدروا أحدا من إخوانكم
ممن تلبس بمعصية أو ذنب. فقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث: من عير أخاه بذنب لم يمت حتى يعمله. عباد الله، لنتق الله ربنا ولنعمل على صلاح أنفسنا وصلاح أهلنا وأولادنا. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد، وارض اللهم عن خلفائه الأربعة الأئمة الحنفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم وفق بالحق إمامنا وولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين لكل خير، اللهم وفقه وولي عهده لكل خير، اللهم واجعلهم رحمة على البلاد والعباد. اللهم وأصلح ولاة أمور المسلمين لتحكيم شرعك واتباع سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا أحوالنا جميعها، دقها وجلها، علانيتها وسرها. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه وآلائه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.